أنا عندي سؤالي هو مش تنمر خالص. معظم الناس اللي مليانة أو سمينة أو تخينة بلغتنا المصرية بينطبق عليهم مبدأ إيه؟ لا أنا حلوة ومكلبزة، أنا حلوة وملزلزة. عارفين انتوا أنا حلوة ومكلبزة، أنا حلوة وملزلزة. بس هما دايما لما بينزلوا أبسط حاجة في الحياة، لما بننزل نشتري هدوم ما بنلاقيش. بس دايما الناس دي لما بتقتنع ان هم تخان بيبقوا رافضين الموضوع ده من جواهم. ليه بقول دوت؟ لان دلوقتي طلعت موضة تكميم المعدة، والكل بقى بيسأل تكميم المعدة وي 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 وي. بدون دخول في تفاصيل، هو انت برضه هتعيش في تكميم المعدة على دايت؟ بس هي الفكرة مش فكرة كده. لما حد يجي يتكلم لا انا حلوة كده، في ناس كتيرة حتى في اشغالها بتبقى بنفس المنطق دوت. هما مش عايزين يخسوا، لان في ناس كتيرة من الممثلين لما خسوا ما لقوش ادوار مثلا. فانت قابلت كام شخص لما بيبقى مليان او سمين او تخين بيقولك لا انا حلو كده، ويبقى هو ما بيموت من جواه، يبقى شايف المودلز إيه، نانسي عجرم وهيفا والناس دي، واو. بس هم في الاصل رافضين الموضوع. لما بتقابلوا الناس ديت بتعملوا معاهم ايه؟ انا عن نفسي ما بتكلمش معاهم، لان دي حاجة مش بتاعتي، دي حاجة بتاعته هو. لما انتوا بتقابلوا الناس دي تعملوا معاها ايه؟ هستنى منكم الإجابة بسرعة.